مساء النور الحباب. دركا نبداو في الكريتليه تاعنا اللي شفتوني كيفاش نخدمها، شفتوني كيفاش نبلها، شفتوني كيفاش نقرتلها. شوفوا الله يبارك ما شاء الله، شوفوا الله يبارك. دركا ديما طلبوا مني كيفاش نطيبوها، كيفاش نطيبوها، راح نطيبوها دوك مع بعضنا. انا درتها deuxième plat parce que درت طاجين زيتون ودرت شوية كريتليه، ياكلوها بالصحة والهنا. Bon، الكريتليه تاعنا واش فيها؟ فيها اللحم، تحبي تخلطي اللحم ودجاج، تحبي تخلطي اللحم عادي، ديري اللحم وحده، نعدلو هكذا باش تبان لكم مليح. حمص، زوج حبيبات بصل ملاح ولا حبه كبيره، سنينه توم صغيره، السمن و viande hachée، هذه انا رحيتها هنا في الدار. ودركا والملح والفلفل الكحل وميها سخونة. هذه هي الكريتليه احنا كيفاش نطيبوها هنا في قسنطينه. شوفوا الحباب معايا كيفاش نطيبوها، شوفوا كيفاش من هي الدنيا راهي طيب. واش نقول لكم؟ Bon، نحط الطريف تاعي تاع اللحم، بسم الله. نحط عليه البصل، نحط عليه هذاك السمن. حنا هنا في قسنطينه نقليو غير بالسمن، ما نقليوش يعني نندب، ما نقليوش بالزيت، نقليو غير بالسمن والملح والفلفل الكحل. الملح تاعي راني درت له البصل والملح والفلفل الكحل، اللحم ال viande hachée رحيتها من لحم العيد bien sûr. وصحة عيدكم، نسيت ما قلتها لكمش. رحيت ال viande hachée، رحيت اللحم شوية هبيرات مخلطه بشوية شحمه، رحيتهم درت لهم شوية ملح. قلت لكم درك نكملوا ال viande hachée، قلت لكم درت لها شوية ملح وفلفل كحل والبصل مربيه. دوك نزيد لها شوية دقاق الفريك، ومن بعد نحب نديرهم des boules، نحب نديرهم بنادق، هذيك الامر يرجع لك. دوكا حطيت الملح والبصل وسنينات الثوم هذيك اللي كانت مربيه محطوطة مع البصل الصغيرة، السمن والملح، ونديرو الفلفل الكحل. على بالكم حنايا هنايا في قسنطينه نقلب غير بالملح والفلفل الكحل، هادو هما التوابل اللي نديروهم، ما نديروش توابل يعني. هذه هي نحطوا ميها سخونة. سمحوا لي ما نحطش الحمص، علاه؟ Parce que الحمص تاعي راهي presque طايبه. ندير شوية ما شوية بركة، هذا ما ونحط اللحم تاعي يتقلى. هنايا حطيت اللحم يتقلى، نخليه يتقلى على نار دليله، ما نكثرش النار، نخليه يتقلى باش الماكلة كل ما تتقلى على نار دليله وطيب على راحتها، ونصنا نقليوها ونمرقوها بميها سخونة، تجينا الماكلة ما شاء الله. هكا البنات. هنايا دركا البرمة تاعي تتقلى، وانا هنايا واش ندير؟ نجيب ال viande hachée اللي قلت لكم عليها رحيتها، ندير لها شوية فريك، دقاق تاع الفريك، هذا مكان باش تحكم راحة. القسنطينيات هم يعرفوا دقاق تاع الفريك presque، ماشي القسنطينيات، حراير الشرق، حراير قسم الجزائر complet، وكل منطقة معروفة بالحراير تاعها والاكلات تاعها ما شاء الله. انا هنا معاكم يد من ويد من، نخلي في البرمة تاعي تتقلى لنا مليح هذيك البريمه تاعنا. هكذا هكذا، ونبدا نديره لكم بنادق اليوم. نديرهم هكا بنطقات متوبلين، ماشي كبار بزاف. هكذا هكذا. فالشرق هنا نقولوا لهم البنادق، هكذا يجيو طوال متحوفين، نديكوريو بهم ل les كريتليه اللي طلبتوها مني بزاف. كل ما نحل live ديريها لنا، ديريها لنا live، ما نقدرش نديرها لكم في ال live، ممكن ما كمش قاعدين، ممكن كاينه اللي يحوسوا على الوصفة. كيفاش طيب، يكونوا ماشي قاعدين ولا قافلين ولا ما على باليش، كل واحد وظروفه، واللي ما يحوسوش على الوصفة يلقاو الفيديو. قلت نديرها لكم في القناة خير هكذا باش كل ما تحبوا تطيبوها، surtout لي كومونديو عليا نقول لهم بالصحة ولا هنا. بنيتقات هكذا. دركا انا نكمل البنادق تاعي، ومن بعد ما كملت البنادق واش نديرو دركا؟ جا دور الكريتريه تاعنا. واش نديرو لها؟ نديرو لها شوية زيت، شوية زيت، نديروها هكذا، نديروها في الزيت تبان هكذا، ونحطوها تفور الفوره الاولى. شوفوا الله يبارك. وكاينه وحده في ال live قالت لي درتيها خشينه هذيك كي طيب تولي قرانب. دركا كي طيب نشوفوها تولي قرانب اما حنانه ولا تعيطي تكوموندي. الله يبارك. مع السميد المليح، انا خدمت بسميد كنزه، سميد كنزه سباك، سميد ماما هما la meilleure. قال لك ثاني حمامه ثانية ما يقولوا السكر. ما كثرتش، درت قيس عشاء والبركة مع طاجين الزيتون اللي طلبوه. ها ماما ديري لنا طاجين زيتون، ديري لنا طاجين زيتون. هيا قلت لهم بسم الله، والله ما بخلتكم. دركا نحطوها تفور. روحوا معايا. ها هي كيفاش تغلي البرمة تاعنا ونحطها تفور. الحباب شوفوا كيفاش فارت لنا الكريتليه. شوفوا كيفاش فارت لنا، الله يبارك الله يبارك. نجيب الفخر نفرخها هنايا الفوره الاولى. شوفوا الله يبارك، تزيد، هي تزيد ماشي بصح مش بزاف، ما تزيدش بزاف. الله يبارك. وكي عاد دقيق مليح، كل حبه وحدها. ها بركا واش ندير لها؟ نجيب شوية من المريقه هذيك تاعها هكذا، ونا نا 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 ونسقيها هكذا، ما نريحها برك هكا البنات، نريحها برك. هذا مكان، هذا مكان. ها ونخليها تشرب. ونخليها هكذا تشرب، ومن بعد نعاود نحطها تفور للمرة الثانية. هاي déjà بدات تطرى. ها نعاود نحطها تفور للمفوره الثانية. الحباب دركا لي تشيح، انا حطيت الحمص. دركا واش نزيد نحط؟ نزيد نحط هادوك البنادق يطيبوا لنا، ونحطوها هي تاني تفور لنا الفوره الثانية. شفناها تحتاج فورة ثالثة، d'accord، ما تحتاجش فورة ثالثة. من بعد كي يطيب لنا اللحم وتلبي لنا المرقه نجمروها. وهذا ما كان، هي على قد ما راهي بنينه على قد ما راهي سهلة. تعب هي في تقرتي تاعها لي تعب، هذا ما كان. دركا مادامها راهي تغلي واش ندير؟ زدت عاود حطيتها في الكسكاس ونحطوها الفوره الثالثة، ونخلي الفوره الثانية ونخليوها تفرن. Bon فارت الكريتريه تاعنا للمرة الثانية. يا رب شوفوا كيفاش زادت. قلت لكم تزيد mais ما تزيدش بزاف، بصح شوفوا الله يبارك، يرحم الكرش اللي رباتني وعلمتني وخرجتني حرة الحراير. البنات اداو لميمتي ولعجوزتي تاني ولجميع الموتى المسلمين، امهاتنا ابائنا، باباتنا ربي يرحمهم الشيخ، يدعيو لهم كامل بالرحمة. والله يعني يا اميمتي ربي يرحمك يا العزيزة في هذيك الرقده، ربي ان شاء الله يجعل قبرك روضة من رياض الجنه. علمتني والحمد لله، الحمد لله. Bon البنات، شوفوا كيفاش هي طرات، بصح انا واش ندير لها؟ نزيد نسقيها للمرة الثانيه، نسقيها غير بهذاك اللي دامني من الفوق. شوفوا، كما نقولوا حنا نريحها، كم تفهموا عليا؟ ها نريحها شوية غير بليدام هذاك باش تجيني بنينه وخلاص. نزيد لها الفوره الثالثه، هذه راح نفورها ثلاث مرات parce que مازالت ما طلعتش مليح. فورها ثلاث مرات وتجي خفيفة خفيفة خفيفه. شوفوا ريحتها، ما شاء الله ما شاء الله ريحتها. شوفوا كل حبه وحدها، شوفوا ماشي ملكزه، ماشي ملاصقه في بعضاها. دركا واش ندير؟ البرمة تاعي يطيب، نغطيها، نغطي البريمه تاعي ومن بعد نحطها تفور للمرة الثالثه، والمرة الثالثة ومن بعد نجمرها. هذا ما كان البنات. Bon، فارت الكريتريه تاعنا للمرة الثانيه. يا رب، شوفوا كيفاش زادت. قلت لكم تزيد mais ما تزيدش بزاف، بصح شوفوا الله يبارك، يرحم الكرش اللي رباتني وعلمتني وخرجتني حرة الحراير. البنات، اداو لميمتي ولعجوزتي تاني ولجميع الموتى المسلمين، امهاتنا، ابائنا، بابا تاني ربي يرحمه الشيخ، يدعيو لهم كامل بالرحمه. والله يعني اميمتي ربي يرحمك يا العزيزة في هذيك الرقده، ربي ان شاء الله يجعل قبرك روضة من رياض الجنه. علمتني والحمد لله، الحمد لله. Bon البنات، شوفوا كيفاش هي طرات، بصح انا واش ندير لها؟ نزيد نسقيها للمرة الثانيه، نسقيها غير بهذاك اللي دامني من الفوق. شوفوا، كما نقولوا حنا نريحها، كم تفهموا عليا؟ ها نريحها شوية غير بليدام هذاك باش تجيني بنينه وخلاص. نزيد لها الفوره الثالثه، هذه راح نفورها ثلاث مرات parce que مازالت ما طلعتش مليح. فورها ثلاث مرات وتجي خفيفة خفيفة خفيفه. شوفوا ريحتها، ما شاء الله ما شاء الله ريحتها. شوفوا كل حبه وحدها، شوفوا ماشي ملكزه، ماشي ملاصقه في بعضاها. دركا واش ندير؟ البرمة تاعي يطيب، نغطيها، نغطي البريمه تاعي ومن بعد نحطها تفور للمرة الثالثه، والمرة الثالثة ومن بعد نجمرها. هذا ما كان البنات. دركا الكريتريه تاعنا نزيدو نعاودو نحطوها تفور المرة الثالثه. شوفوا كيفاش المرقه à la vapeur، شوفوا نغطيوها هكذا ونحطوها هكذا تفور لنا المرة الثالثه. بعد ما تفور المرة الثالثة البنات، شوفوا بعد ما تفور المرة الثالثة نحطوا لها طريف زبدة ونحط نصفيو عليها المرقه، وتجي المرقه تكون تاعها خاطره بنينه. نجمروها ونحطوها في البلاطو، نحطوا لها البنادق، نديكوريوها بالبنادق وهذاك العظام اللي راهم قاعدين يتشرشموا من هيه، والطريفه تاع اللحم مع درتي معاها كويس تاع دجاج حمريه في شوية زيت وزبده، كيما انا درت معاها اليوم غير اللحم والبركة. وشهيه طيبة الحباب، راهي بنا واش نقول لكم مش normal. الحباب من بعد ما صفارت لنا الكريتليه الفوره الثالثة، هاني حطيتها في بابطه هكذا نجمرها فيها وعلى نار قليله ونحطو. شوفوا المرقه كيفاش لابيه، الله يبارك البنه تاعها واش نقول لكم. نحطو نجمروها دوك تشوفوها في طبق تقديم. نزيدو نحطو لها هاد الطريف تاع الزبدة ونخليوها تتجمر، نخليوها على نار قليله تتجمر le temps لين تجي السني تاعك وتصلى الطابله تاعك تكون تجمرت، تحطيها في ال plat تاعك وديكوريها كما قلنا. الحباب دركا ال plat تاعنا راهو وجد. قلت لكم اليوم درت خبز الدار، شوفوا الله يبارك كيفاش يهبل. شوفوا. شوفوا ما نساوش ال plat اللي راهم مهبلوني عليه. ماما طاجين زيتون، درت لهم طاجين زيتون. والطبق اللي اليوم كنا مع بعضنا والوصفه تاعو هي الكريتليه. شوفوا الله يبارك كيفاش جات ما شاء الله. هذه هي الكريتليه. الكريتليه طبق من اطباق الشرق الجزائري. شوفوا الله يبارك كل حبه وحدها. شوفوا ماهيش لاصقه في بعضها، كل حبه وحدها. الله يبارك جات ما شاء الله. بسم الله. ما شاء الله. هي تحب اللحم الغنمي اللي مشحم. هذه هي الوصفة تاعنا. نتمنى تكون الفكرة وصلت والمعلومه وصلت، وفي طبق جديد او حاجة جديدة ما على باليش est-ce que حلو ولا مالح، ان شاء الله بالصحة ولهنا. نتمنى تديو الفكرة وتوصل الفكرة وتتعلموها وتجيكم خير من تاعي. وانا رانا او دوشان.